Bonjour, Fad la science à dire, un autre document comptable appelé le journal comptable. Alors, le journal comptable est un document enregistrant de façon chronologique et continue toutes les opérations financières effectuées par une entreprise au cours d'un exercice comptable. Alors, شنو قلنا le journal comptable هو واحد لو دوكيومون شنو كنديرو فيه كنقيدو فيه يعني كنديرو l'enregistrement ديال واحد l'ensemble ديال les opérations يعني كاع les opérations اللي كديرهم l'entreprise pendant واحد l'exercice comptable يعني pendant une année. هاد l'enregistrement كيفاش خصو يكون chronologique يعني مسجل بواحد التسلسل زمني. يعني لوبيراسيون ديال اليوم ما يمكنش نسجلها قبل من لوبيراسيون ديال البارح ولا لوبيراسيون ديال غدا ما نقدرش نسجلها قبل من لوبيراسيون ديال اليوم يعني كيكون واحد التراتبيه زمنيه. هادشي اللي قصدنا بلا فاصون chronologique. Lorsque vous inscrivez une écriture comptable dans le journal comptable, celle-ci doit obligatoirement contenir. Alors, chaque opération اللي كنجي ندير l'enregistrement في le journal comptable خص يكونوا فيها 4 ديال les éléments obligatoires. Premier élément عندي la date de l'opération comptabilisée. Alors, هذيك l'opération خص ندير la date اللي راها تدارت فيه. يعني لا دات كتكون فيها لاني و لو موا كيكون فيها لو جور. دوزيام اليمون عندي النيميرو اي لانتيتولي دي كونت يعني هادوك لي كونت اللي غادي نسجل فيهم هذيك لوبيراسيون سوا لي كونت ديبيتي سوا لي كونت كريديتي خصني ندير لانتيتولي ديالهم و لي نيميرو بيان سور اللي كنجيبهم من البلان كونطابل. troisième élément عندي لو ليبلي. شنو قصدنا بلو ليبلي هو واحد لا فراز كتكون في التالي ديال لوبيراسيون كنديرو فيها غالبا لي بياس جوستيفيكاتيف مثلا لي نيميرو د شيك لي نيميرو ديال لي بياس ديال لا كاس ولا لي نيميرو ديال لا فاكتور. quatrième élément عندي le montant débit et crédit de l'opération. alors chaque compte les comptes débités les comptes crédités مباشره كنحط قدامهم لي مونطون ديالهم. هاد لي زيليمون هادو كيفاش كيتبريزونطاو في الجورنال لا بريزونطاسيون ديالهم كون سوي. عندي هنايا واحد لا كاز في الوسط الفوق ديالها كيكون واحد لاسباس هنا كنكتب فيه لا دات ديال لوبيراسيون. في الوسط هنايا كنكتب لي كونط ديبيتي الجهه ديال اليسار الفوق ولي كونط كريديتي كيكونوا في الجهه ديال اليمين لتحت. يعني ديما لي كونط ديبيتي كيسبقوا لي كونط كريديتي ميمكنش نكتب لي كونط ديبيتي الكريديتي الفوق وعاد من بعد ولا نخلطهم نو كنكتب لي كونط ديبيتي كاملين هنايا الفوق جهه اليمين حتى جهه اليسار باردون حتى كيتقاداو ومن بعد تحت منهم كنكتب لي كونط كريديتي لتحت جهه اليسار. ليليمون الاخر اللي كيكون هنا وسط لاكاز عندي ليبولي. الوغ قلنا ليبولي هو واحد لا فراز ديما كنكتبها لتحت فيها ليكسبليكاسيون ديال لوبيراسيون غالبا كتكون سو فورم ديال لي نيميرو ديال لي بياس جوستيفيكاتيف قلنا لي شيك ولي فاكتور ايتترا. هادشي اللي كيكون عندي هنايا في الوسط. بالنسبه لهاد لي كولون هادو جهه اليمين هاد لا كولون هادي خاصه بلي مونطون ديال لي كونط كريديتي وهاد لا كولون هادي خاصه بلي مونطون ديال لي كونط ديبيتي. يعني شاك كونط هنا غنكتب مباشره قدامو لو مونطون ديالو. الا كان هاد لو كونط ديبيتي غنكتب لو مونطون ديالو في هاد لا كولون وإلا كان هاد لو كونط كريديتي لو مونطون ديالو غادي نكتبو في لا كولون هادي. وبطبيعه الحال شاك كونط خص يكون لو مونطون ديالو مقابل معاه ماشي لو مونطون طالع ولو كونط هابط خص يكون مقابل معاه. الطريقه باش كنحدد لي كونط ديبيتي ولي كونط كريديتي راه نفس البرانسيپ اللي كنخدموا به لي كونط شيماتيك. قلنا لي كونط كريديتي كيمثلوا لينا دائما لي ريسورس منين جبنا هذوك الفلوس ولي كونط ديبيتي كيمثلوا لينا لي زومبلوا ولا ليوتيليزاسيون فاش خدمنا هذوك الفلوس. اخيرا هنا في الجهه ديال اليسار في هاد لا كولون هادي كيكونوا لي نيميرو دو كونط سوا لي كونط ديبيتي سوا لي كونط كريديتي. شاك كونط بطبيعه الحال النيميرو ديالو يكون مكتوب قبالته. مباشره غادي ندوز لواحد ليكزرسيس اللي غادي نصاوبو من خلاله ان جورنال. الوغ هاد ليكزرسيس هو سو فورم ديال واحد لونسومبل دي زوبيراسيون في التالي كلهم غادي نديرو لهم لونجسترومون كونطابل في لو جورنال كونطابل. Première opération, vente de produits finis 55 000. Le règlement se fait comme suit. 5 500 en espèces, 16 500 par chèque bancaire. Le reste à crédit dans 20 jours. Deuxième opération, achat de matières premières 22 000, réglé 6 600 par chèque bancaire, 4 400 en espèces et le reste à crédit.
Troisième opération, avis de crédit relatif à une commission reçue 18 000. L'entreprise reçut une location par chèque postal, le montant 3 000. Règlement des créances clients par chèque bancaire 23 100. Règlement d'une partie des dettes fournisseurs par chèque bancaire 5 500. Achat en espèces d'un petit outillage 600. Règlement par chèque bancaire de l'ensemble des charges suivantes. Les salaires 8 000. Prime d'assurance 3 500. Les intérêts d'un emprunt 700. Pénalité fiscale 900. Le travail à faire, passer les écritures dans le journal comptable. Alors, on va traiter chaque opération. On va faire l'écriture du journal. Première opération. Un des ventes de produits finis 55 000. Le règlement ديالها comme suit. Alors, حنا بعنا 55,000 درهم ديال لي برودوي فيني. شدينا فلوسهم على 3 ديال الطرق. شدينا 5500 اون اسبيس يعني لا كاس. شدينا 16500 باغ شيك بانكير يعني لو كونت بانك. والباقي بقى لينا كريدي. كريدي هنايا شنو غادي نستعملو؟ غنستعملو لو كونت كليون لان الباقي بقينا كنتسالوه لو كليون ديالنا. الوغ الا بغيت دابا نحدد لي كونت كريديت ديالي و لي كونت ديبيتي. بالنسبه لي كونت كريديتي يعني لا ريسورس ملي جبت انا الفلوس جبتها من فوند دو برودوي فيني. فاش انا حطيت هذوك الفلوس حطيتهم في 3 ديال لي كونت. حطيتهم في لاكاس، حطيت بارتي في لا بانك و بارتي بقات في لو كونت كليون. الوغ لو كونت فوند دو برودوي فيني كيمثل ليا لو كونت ديبيتي و لو كونت كاس بانك و كليون كيمثلوا ليا لي كونت ديبيتي. هادشي اللي غادي نمشي مباشره نديرو في ليكريتور ديالي في الجورنال. لوبيراسيون ديالي غادي نسجلها هنايا. قلنا فوند برودوي فيني كيمثل ليا لو كونت كريديتي. لو مونطون ديالو راه عندي هنايا في ليكزارسيس 55,000. الوغ غادي نحط انا فوند برودوي فيني في الجهه ديال لي كونت كريديتي. قلنا لتحت جهه اليمين غنحط قدامه مباشره لو مونطون 55,000 في الجهه ديال لا كولون اليمنيه لان هاد لا كولون مخصصه بلي مونطون كريديتي و هاد لا كولون مخصصه بلي مونطون ديبيتي. لي 3 كونت اللي كيمثلوا ليا لي كونت ديبيتي هنايا هما لا كاس لا بانك الكليون. لي مونطون غادي نجيبهم من ليكزارسيس. بالنسبه لاكاس هي 5500 غادي نحطها مباشره قدام لاكاس 5500 في الجهه ديال لا كولون ديال لي مونطون ديبيتي. بالنسبه لا بانك عندي 16500 غادي نحطها مباشره قدام لو كونت بانك 16500. بالنسبه للريست اللي بقى كريدي هو اللي غادي نحط في لو كونت كليون. كيفاش كنحسبو؟ كندير 55,000 ناقص 5500 ناقص 16500 غادي يعطيني 33,000 هو اللي بقى كريدي يعني لو كونت كليون. لي نيميرو ديال لي كونت هما هادو يعني اللي بغى يشوفهم في لو بلان كونطابل هما هادو لي نيميرو دو كونت. قلنا بالنسبه لا دات انا هنا في ليكزارسيس ما عنديش لي دات، عندي لي زوبيراسيون مرتبين بلي زالفابي ا بي سي. الوغ غنحط هنايا انا الالفابي ديال شاك اوبيراسيون. بالنسبه الا كان عندي اكزرسيس فيه لي دات غادي نحط هنا لا دات، ولا كان عندي اكزرسيس مرتبين غير بالترقيم نحط هنا لي نيميرو ديال شاك اوبيراسيون. قلنا في لي بي شنو عندي؟ قلنا في لي بي كندير لي بياج جوستيفيكاتيف. مثلا هنايا درت انا فوند برودوي فيني غتكون عندي اون فاكتور كندير هنا لو نيميرو ديال هذيك لا فاكتور. الوغ l'opération الثانيه achat de matières premières 22 000 réglé 6 600 par chèque bancaire 4 400 en espèces et le reste à crédit. انا شريت ماتيير بريمير خلصتها بثلاثه ديال الطرق. خلصت 6600 بالشيك بانكير، خلصت 4400 من لاكاس يعني اون اسبيس، والباقي بقى ليا كريدي. الوغ غنحاول دابا نحدد شنو هما لي مونطون اللي كيمثلوا ليا الديبي وشنو هما لي مونطون اولا لي كونط اللي كيمثلوا ليا لي كونط اللي كيمثلوا ليا الكريدي. الوغ انا منين جبت الفلوس جبتهم من ثلاثه ديال البلايص، جبتهم من لا بانك ومن لاكاس والباقي كريدي. يعني لو كونط كريديتي في هذا لو كا هذا هو لو كونط بانك، لو كونط كاس و لو كونط فورنيسور. انا فاش استعملت هاد الفلوس كاملين راني شريت بهم ماتيير بريمير. لو كونط كريديتي هنايا هو اشاد ماتيير بريمير. غنمشي لو جورنال ديالي
غادي ندير هاد لوبيراسيون. قلنا اشهر ماتير بروميير كتمثل ليا لو كونط ديبيتي، يعني فين انا استعملت داك الفلوس. لي كونط كريديتي اللي كيمثلوا ليا لي ريسورس هما لا بانك لا كاس و فورنيسور. لي مونطون غادي نجيبهم من ليكزارسيس. عندي 22000 ديال اشاد ماتير بروميير، عندي 6600 ديال لا بانك و 4400 ديال لا كاس هما اللي غادي نحط هنايا. 22000 ديال اشاد ماتير بروميير، 6600 لا بانك و 4400 لا كاس. قلنا لو ريست اللي هو اكريدي كيفاش كنحسبوه؟ كنديرو 22000 ناقص 6600 ناقص 4400 كتعطيني 11000. هنا في لادات قلنا كنحط الترقيم ديال لوبيراسيون، عندي اوبيراسيون بي. هنايا في لي بولي كنحط لو نيميرو ديال لا فاكتور، نيميرو ديال شيك بانكير، نيميرو ديال لا بيس ديال لا كاس، و بيان سور لي كود ديال لي كونط كيكونوا هنايا من جهه لاس. غادي ندوز لوبيراسيون اللي من بعد. عندي افي دو كريدي ريلاتيف ا اون كوميسيون ريسو 18000. alors قلنا لافي سوا ديال الكريدي ديال الديبي كيكون جاينا بيان سور من لا بنك. alors لا بنك صيفطت لنا واحد لافي قالت لنا راه دخلوا لكم واحد الفلوس لو كونط ديالكم لو مونطون 18000. منين جاونا هاد الفلوس؟ هي واحد لا كوميسيون، مثلا درنا شي سيرفيس لشي اونتربريز عطاتنا اون كوميسيون مثلا. alors لا ريسورس منين جاوني انا هذوك الفلوس هي لو كونط ديبيتي هي كوميسيون. بالنسبه لو كونط كريديتي فين نحطيت انا هذوك الفلوس اللي جاوني راه بقاو في لا بنك، يعني لو كونط ديبيتي هنايا هو لا بنك. alors voilà لو كونط ديبيتي هنايا هو لا بنك. لا كوميسيون اي كورتاج ريسو هو لو كونط اللي كيمثل ليا الريسورس، و لي كود ديال لي كونط هما هادو بالنسبه اللي بغا يشوفهم في البلان كونطابل. alors لو مونطون ديال هاد لا كوميسيون هي 18000، كنحط 18000 بالنسبه لا بنك و 18000 بالنسبه للكوميسيون. بالنسبه للانتيتولي افي دو كريدي ريسو دو نوتر بنك، الا كان عندنا لو نيميرو ديال هذاك لافي دو كريدي كنحطو، هو اللي كيمثل لينا لا بياس جوستيفيكاتيف. هنا ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد. l'entreprise reçut une location par chèque postal le montant 3000. alors l'entreprise عندها دي لوكال كارياهم، ودابا مثلا كتاخذ الكرا ديال هذاك اللوكال. الوغ خدات هاد الكرا هذا با شيك بوستو و لو مونطون ديالو 3000. منين جابت هاد الفلوس هادو؟ جابتهم من لوكاسيون، وفين حطاتهم في لو كونط شيك بوستو. الوغ لوكاسيون كتمثل ليا الريسورس، و لو كونط شيك بوستو كتمثل ليا لومبلوا. الوغ لوكاسيون ديفيرس ريسو غنحطها في لو كونط كريديتي، وبالنسبه لشيك بوستو غيكون هنايا في الجهه ديال لو كونط ديبيتي. لو مونطون هو لو مونطون ديال لوكاسيون اللي هو 3000. افي دو كريدي ريسو بالنسبه لهنا الا كان عندنا لو نيميرو ديال لافي دو كريدي. الوغ نكملوا. عندنا ريغلومون دي كريونس كليون بار شيك بانكير لو مونطون 23100. الوغ لي كليون بداو كيخلصوا لي كريونس اللي عليهم، عطاونا 23100 عطوها لنا بار شيك بانكير. هنايا منين جاونا هذيك الفلوس اللي تعطاونا بار شيك بانكير؟ جاو لينا من لي كريونس كليون، يعني هنا لو كونط كليون غادي يولي تكريديتا لان غيولي دابا مصدر ديال الفلوس، ولا بنك هنا غادي ديبيتا لان الفلوس ديالي حطيتهم في لا بنك بويسكو تعطاني شيك بانكير. الوغ هنايا في هاد لوبيراسيون شنو غادي ندير؟ غادي نديبيتي لا بنك وغادي نكريديتي الكليون، لان هنا الكليون بدا كيخلص لي كريونس ديالو. الوغ ولا ليا دابا ريسورس. لو مونطون ديال هادوك لي كريونس اللي تخلصوا هو 23100، غادي نحطهم هنايا في الجهه ديال لي مونطون. ندوزو لوبيراسيون اللي من بعد. voilà règlement d'une partie des dettes fournisseurs par chèque bancaire le montant 5500. هنا حنا عاوتاني ولينا كنخلصوا لي ديت ديالنا اللي علينا envers le fournisseur. ملي جبنا هاد الفلوس جبناهم من لا بنك بويسكو خلصنا بالشيك بانكير. هنايا لو كونط كريديتي هو لا بنك و لو كونط ديبيتي هو فورنيسور. الوغ غادي نكريديتي لا بنك و غنديبيتي الفورنيسور. لو مونطون ديال لا ديت ريغلي هي 5500، غادي نحطها قدام لا بنك وقدام الفورنيسور. والنيميرو هنايا ديال الشيك باش خلصنا غادي نحطوه في لانتيتولي اللي كنحطو فيها لي بياس جوستيفيكاتيف. هنا بطبيعه الحال ما نساوش لي كود.
Alors, شنو عندي من بعد؟ عندي achat en espèces d'un petit outillage. alors هنايا منين جبت انا هذوك الفلوس؟ جبتهم من لاكاس. وشنو درت بهم؟ شريت بهم ان بتي اوتياج. alors هنا لاكاس كتمثل ليا الريسورس. فوالا هنا لاكاس كتمثل ليا لو كونت كريديتي يعني ريسورس. و achat de petits outillages et petits équipements هذا لو كونت اللي كيمثل ليا l'emploi او لا لو كونت ديبيتي. لو مونطون ديال هذيك بتي اوتياج 600 درهم. غادي نحطها قدام لاكاس وقدام لو كونت achat de petits outillages et petits équipements. بالنسبه للبيلي الليبلي غادي نحط فيه البياس ديال لاكاس. النيميرو ديال البياس ديال لاكاس هي اللي كتمثل لي هنايا بياس جوستيفيكاتيف. اخر اوبيراسيون شنو عندي فيها؟ ريغلومون بار شيك بانكير دو لونسومبل دي شارج سويفون. الوغ هاد لي شارج بربعه هادو كاملين خلصناهم من لا بنك. يعني لو كونت بنك هنا هو اللي كيمثل ليا لو كونت كريديتي. وهاد لي كونت كاملين هاد لي شارج كاملين بطبيعه الحال غادي يمثلوا ليا لي كونت ديبيتي. الوغ بروميير كونت ديبيتي عندي اولا بروميير شارج عندي لي سالير 8000 درهم. عندي بريم داسيورونس 3500. عندي انتيري دان امبران 700. عندي بيناليتي فيسكال 900. وهاد التوتال ديال هاد لي شارج هادو خلصتهم انا من لا بنك. الوغ شنو غادي نجي هنايا؟ غادي كريديتي لو كونت بنك بالتوتال ديال هادوك لي شارج. وهنا غادي نبدا نحط شارج كل شارج بلو كونت اللي كيمثلها. بالنسبه لي سالير لو كونت اللي كيمثلهم هو ابوينتمون اي سالير. لو كود ديالو هو هذا غادي تلقاوه في الكلاس 6. بالنسبه للبريم داسيورونس لو كونت اللي كيمثلها هو بريم داسيورونس بلو كود ديالو اللي كاين في الكلاس 6. كذلك لي زانتيري على لومبران لو كونت انتيري اي امبران هو اللي كيمثل ليا هاد لا شارج هادي. بالنسبه للبيناليتي فيسكال لو كونت اللي كيمثلها هو بيناليتي اي اموند فيسكال. كل شارج نحط قدامها لو مونطون ديالها ابارتير من ليكزارسيس. ولو توتال ديال هاد لي شارج هادو هو اللي غادي نحط في هاد لو كونت بنك اللي عطاني 13100. هنايا في لي بيلي غادي نحط النيميرو ديال الشيك بانكير اللي خلصت به كاع هاد لي شارج هادو. الوغ دابا انا سريت كاع لي زوبيراسيون ديالي درت لهم ليكريتور في لو جورنال كونطابل. اخر حاجه كنديرها باردون اخر حاجه كنديرها من بعد لونجسترمون كندير لو توتال. يعني كنجمع انا هاد لا ليني هادي ديال الديبي مع هاد لا ليني هادي كلها كتسمى لا ليني ديال الديبي. كنجمع التوتال ديالها عطاني 140300. من بعد كنولي نجمع لا ليني ديال الكريدي. فوالا هذيك لا ليني كامله غتعطيني 140300. تقدروا تاخذوا كالكولاتريس وتاكدوا منها. ضروري ومؤكد في التالي ديال الجورنال نلقى ليغاليتي ما بين لا كولون ديال لي ريسورس ولا كولون ديال لومبلوا او لا كولون ديال لي كونت ديبيتي مع لا كولون ديال لي مونطون دي كونت كريديتي. فوالا هذا هو لو جورنال لا بريزونطاسيون الطريقه باش كنخدموه. كنتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو. بالنسبه اللي كيشوفونا اول مره نزيد با تابوني في لاشين لان باقي غادي يكونوا دي زوتر فيديو concernant la comptabilité générale et d'autres modules. Alors merci, à très bientôt.